صباح الخير شيرات، كي صبحتوا؟ ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير وعلى خير. هذا الفيديو يلقاكم باحسن الاحوال. اليوم صبحنا صايمين، ربي يتقبل منا ان شاء الله. كيما نعرفوا نبدو بحاجة الاولى اللي نبدو بها، نبدو بالحريره. شوفوا انا هنايا غادي ندير الحريره، راني نفرس في القزبر. انا نبغي هذا الشيرات، نبغي هذا القزبر هذا تمثله يجي شبه في الحريره. المهم شوفوا هادو انا غادي نقيهم كاع ونغسلهم ونشللهم مليح مليح ونديرهم في مع الماء يطبخوا. كي نبغي ندير الماء للحريره نرمي هذاك الماء اللي فيه القزبر، فهمتوا الشيرات؟ المهم هذا غادي ثاني نقية. وهنا ثاني شاني دايرة، راني موجه البرانيه، الباربه البرانيه، موجه الباربه. عندكم هنا منين درت الحنة العزوجتي راها قعدت لي هنا. قلت لك راني موجه البرانيه باش ندير السلاطه الزروديه كما راكم تشوفوا. راني موجه هنا ثاني les épices للحليب. المسيو قال لي ديري لي ال flan تاع بكري. الزدر هنا باش ندير البوريك، والقدرة باش ندير الحريره كما راكم تشوفوا. ها هما صوالحي من هنا راهم منقيين مغسولين، صوالح السحور. دوك نولي معكم الشيرات. ها هو الماء اللي غادي نقدر به الحريره، وهذا اللي قلت لكم عليه وغسلته مليح، وغادي نرميه هنايا ونخليه يطبخ مع الماء باش نقدر به الحريره. المهم الشيرات هنايا راني درت الحريره تاعي كما راكم تشوفوا، قزبر، طوماطيس. هنايا راني دايرة واحد عنق به بالظهر، البصله راها من تحت. ودروك غادي ندير les épices، غادي ندير شوية فلفله حمراء. كما تعرفوا انا قلت لكم الشيرات ما نكثرش les épices، غير شوية شوية، غير شوية كركم، الكحل، كيري تاع الدجاج، تاع حريره، ماشي تاع الدجاج، كيري تاع حريره. وهنايا غادي ندير شوية قرفه، ما نكثرش هكا. غادي نجبد وحده، درت زوج نجمات على الارض كما راكم تشوفوا، شوية ملح. انا الملح ندير بيدي، ما بقاش ندير بالمغرف. وغادي نزيد الزيت قيس 3 مغارف، هذا ما كان. شوف الشيره هذاك الماء اللي درت فيه القزبر، شفتوا؟ شوف شنو ندير. قلت لكم شيرات هذا الماء غادي نفرغ هنا. هذه لا، هذه غادي نقيسها. هي غادي نديرها فوق الريشو الطيب ونولي معاكم. هنايا راني دايرة الروز، جلبان وزروديه، وهنا راني دايرة الباربه. هي دوك نولي معاكم. هنا الشيرات نسيت باش نقول لكم، غادي دروك نطحن الكروية، نديرها جديدة كروية، نطحنها دروك ونطحن القزبر. المهم شيرات هنايا راني دايرة الحريره طيب، الصوالح السلاطه راهم يطيبوا، الروز شليته 3 تشليلات ولا راه الماء يحمى هنا. ونرميه ونخليه يطيب ونقابله باش ما نطيبهش 100%. ونخليه يطيب ونروح نكمل صوالح. حطيه حطيه. لا لا لا. صابون ثاني باش نديرهم في les quiches ونوخرهم على جهة، دوك نطفي عليهم. Même pas je la dis. غادي ندير الزروديه والنجمه، نخليهم يتقلاو شوية. نخليهم يتقلاو شوية ومن بعد كنزيد نص حبه طوماطيس، ربع حبه طوماطيس، ما نبغيش نكثر فيه طوماطيس. même الزروديه ما تجيش في العراس كلش، انا des fois نبغيها هكا في الزيتون، ما الزيتون محمر ما يجيش فيه الزروديه. صاي هنايا راني مرقت راه طيب، les quiches راهم واجدين، البطاطا الصوالح macédoine كما راكم تشوفوا. وهنايا الحالة راها عندي كاع نقية، من لمام تاني الحالة راها عندي نقية. هنا البيت اللي قاعد نجمعوا فيها، و même الصاله تاني راها نقية ما فيهاش حاجة. هذه هي راها الربعه. نصلي العصر ونطيب ونقرص الكسرة والمدربل، وهذه هي الريح شوية عادة. وهنا شي راها 6:15، ها شوية الحال بارد. هنا راها 6:15 جالس، راني كملت. تروحوا معايا تشوفوا اش راني موجده. ما باقي ليش حاجة كبيرة. هنا صح راني موجده الغرافي، التمر، السلطة. هنا راني دايرة المطلوع، درت وحده مطلوعه صغيرة، ودرت هنا مدربل. ماما كاين يقول لها مدربل وكاين يقول لها مطلعه، حنا مدربل نتسحروا به. راني موجده صوالح القهوة نسحقها ونروحوا منا. شاه هما les quiches ça y est طابولي، تشوفوا فيهم يبردوا ونقلعهم. بطاطا ثاني دوك غادي نطيبها. البيض باش ندير frites omelette راه واجد، دوك غير نشله. المعنوس طبسي ثاني موجده هنا، هذا راه حامي البرقوق تاع البارح ما كتبش ربي وحطيت معكم الفيديو، انا غالب. ها هو الزيتون تاعي راه واجد حاضر ناضر، شوفوا هذه هي. وهنا الحريره ديما نستغنوش عليها مع الحار. انا درت اليوم غير قيس باش نحميت غير قد ما ناكلو، هذا ماك. باقي البطاطا كما قلت لكم. الماء هنا باش ندير القهوة وصاي. كوزينتي راها نقية، شوفوا هنا شريت installation تاع الضو خسر لنا، سما انا راه معاوضة هكا في الديار كاع ما كاش الضو. وها هو عبد الوهاب شنو كدير؟ ها هيا شفتوا. المهم هذه هي خواتاتي نوما كاع اللي خدمت بيهم غسلتهم، ما خليت حتى حيه. هشام رواح له رواح له يزن روح ديه. هذه هي خواتاتي، دوك كي نحط نولي معكم. هنايا راني وجدت الطابله كما راكم تشوفوا. الحريره ماشي ميدمه ولا من ضارب فيها الفلاش راها تبان ميدمه. ها هو فطوري المتواضع كما راكم تشوفوا، الفريت مع الزيتون، السلطة، كان باقي البرقوق. هذا روتين تاع نهار الزواج خواتاتي، تاع نهار الاول ربي ما كتبش وحطيته كما قلت لكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سلام.